أيها الإخوة، هذه المسابقة التي تجمعنا على مائدة اللغة العربية حتى نزداد بها شرفاً وعزاً. واعلموا أنه هناك عامة من الناس يعلمون العربية في أكاديمياتهم ومدارسهم العصرية والدينية، ولكن لا نرى الجمال والكمال بهذه اللغة، فمثل هذه المسابقات تزيدها فصاحة وبلاغة، فإنها تنمي الذوق الأدبي وكذلك تهذب الأسلوب وكذلك تكسب المتسابقين طلاقة اللسان وقوة البيان، وهذا ما نرجو من خلال هذه المسابقات. فنبدأ بدون أي تأخير، وقبل ذلك أريد أن أوضح شيئا. هناك ترون المواضيع الأربع كلها متعلقة باستقلال باكستان وغزة الجريحة النازفة. لماذا؟ حتى نؤكد أن أمتنا كجسد واحد إذا اشتكى عضو منه تداعى له سائر الجسد كله، وكذلك نعلن بأننا نقوم بالشعب الفلسطيني في كل وقت وحين إن شاء الله العزيز. فبمناسبة إظهار تلك المحبة قمنا بهذه المسابقة، فإليكم شروط هذه المسابقة فاستمعوا إليها جيدا. الشرط الأول مدة الخطاب، ألا يجاوز الخطيب 3 دقائق، وألا تكون خطبته من 2.5 دقائق، مع الالتزام بالفصاحة وسلامة النطق وعدم الخروج عن موضوع الذي اختاره. والشرط الثاني يتحلى المتسابق بآداب الحديث وتكون عبارته راقية ومحتواه لائقا. وترون أيها الإخوة هنا المصباحين الأخضر والأحمر، فإذا أكملت 2.5 دقائق فيضاء هذا، وإذا أكملت 3 دقائق فيضاء هذا. فإن تركت هذه المنصة قبل إضاءة هذا فذلك يؤدي إلى خصم أرقامك، وكذلك إن أردت بعد إضاءة هذا وكذلك يؤدي إلى حسم أرقامك، فعليك أن تلاحظ هذه الأشياء. وكذلك اعلموا أن قرار اللجنة التحكيم نهائي، ويعتمد التقييم على قوة المحتوى وجمال الأسلوب ولغة الجسد وحسن اهتمام الوقت مع طلاقة اللسان. وقبل أن أقوم ببدء هذه المسابقة أريد أن أعرفكم المنصفين الكرام، فيسرني أن أعرفكم. المنصف الأول بجانبكم اسمه الشيخ فضيلة الشيخ عثمان عبد النصر عثمان مصطفى، فإنه محاضر بكلية اللغات والترجمة بجامعة الأزهر الشريف سابقا، والحالي بجامعة الكلية الحكومية بلاهور. وتراه معه المنصف الأعلى فضيلة الشيخ عبد المجيد بسام، فإنه أستاذ مساعد ورئيس قسم الأدب بالجامعة الإسلامية العالمية سابقا. وكذلك ترونه معه فضيلة الشيخ الدكتور عبد القادر خان، فإنه أستاذ مساعد بكلية أصول الدين بالجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد.